من وأنا عندي 15 سنة لحد حاليًا وأنا باكلمكم هنا، عندي حاليًا 18 سنة. أنا عارف 100% إن التركيز على العادات حاجة مهمة جدًا، جدًا، ولكن الأهم إن أنا أبعد عن أي خطأ يقدر إن هو يأخرني عن إن أنا أحقق أهدافي أو الحاجات اللي أنا عايز أعملها في الحياة. فبالتالي هتلاقيني دايمًا إن أنا زي ما باركّز على إن أنا أحقق العادات اللي أنا عايز أعملها أو أهدافي اللي أنا عايز أعملها، برضه باتجنب الأخطاء اللي هي تقدر تمنعني إن أنا أوصل للموضوع ده بسرعة. فبالتالي في الفيديو ده هابدأ أشرح أكتر بخصوص 4 أخطاء لازم تتجنبهم لو أنت لسه بتبدأ في الbusiness بتاعك الجديد، أو بتحاول إن أنت تبدأ إن أنت تحقق أول هدف ليك، عايز تحقق أول 10,000 جنيه ليك أو أول 100,000 جنيه ليك. فلازم تتجنب ال4 أخطاء دي، لإن أنا وأنا عندي 15 سنة، أي حد عامةً كان عامةً برضه متابعني على الإنستجرام هيبقى شايف عامةً حياتي عاملة إزاي عامةً وأنا عندي 15 و16 سنة. كنت باقرا كُتب كتير، كنت دايمًا باتعرّض لشمس، كنت دايمًا باخد cold showers، كنت دايمًا فاهم كويس جدًا، جدًا إن الحاجات الصغيّرة دي هي اللي هتخلّيني أوصل بسرعة. وأنا صح ده اللي حصل، لإن التركيز على العادات حاجة مهمة، ولكن الحاجة اللي الناس ما كانتش شايفاها هو إيه اللي أنا باتجنب إن أنا أعمله علشان أصلًا أحقق الحاجات دي. دي الحاجة اللي ما فيش حد شايفها، ولكن الحاجة اللي الناس شايفاها عامةً الحاجات اللي أنا باعملها كل يوم، بس ما فيش حد عارف اللي أنا بافكّر فيه كل يوم وباحاول إن أنا أبعد عنه عشان أقدر أحقق الحاجات دي. فبالتالي خلّينا طبعًا نبدأ نتكلم أكتر عن ال4 أخطاء دي في الفيديو بتاع النهارده، يالّا بينا. خلّينا طبعًا نتكلم عن أول خطأ لازم تتجنبه، وطبعًا من غير ذكر أي أسماء للخطأ ده، ولكن الحاجة اللي أنا عايز أقولها لك إن أنا هاشرح لك الموضوع ده بسلاسة وبطريقة مقنعة، عشان تقدر إن أنت تفهم الموضوع ده وأنت هتعرف قصدي كويس. لو إحنا قلنا إن إحنا قدامنا حاليًا شخصين، الاتنين عندهم business، نفس المجال ونفس كل حاجة، ولكن الشخص الأول تفكيره وتركيزه أو نُص تفكيره وتركيزه على الbusiness، والنُص التاني مشتت ومركز على إزاي يفتح مواضيع مع شخص أو شريك تاني بيتكلم معاه عامةً كل يوم. فبالتالي عندنا الشخص الأول والتاني. الشخص الأول زي ما قُلنا هو شخص 100% مركّز على الbusiness، والشخص التاني نُص كده ونُص كده. لو قُلنا الشخص ده جِه دلوقتي هيروح ينام بالليل، هو قبل أصلًا ما ينام بالليل هو عايز يشوف إيه المواضيع اللي عايز يفتحها مع الشخص اللي بيتكلّم معاه، فبالتالي تركيزه كُلّه أصلًا على الشخص ده. أمّا الشخص التاني بيفكّر إزاي إن هو هيصحى بكرة الصبح، بيضبط المنبه بتاعه، بيضبط العادات أو الtasks اللي هو والمهام اللي هو هيعملها في اليوم اللي بعده. فبالتالي أنت تفتكر مين الشخص اللي هينجح في الآخر، أو مين الشخص اللي هيوصل بسرعة أو يحقق هدفه بسرعة؟ أكيد الشخص اللي في اليمين. فبالتالي ليه الشخص اللي في اليمين هو اللي هينجح؟ لإن تركيزه كامل على حاجة واحدة بس. فأنت فهمت إن أنا قصدي إيه، فهمت قصدي إن الموضوع ده لازم تبعد عنه وأنت في سن صغير عشان تقدر إن أنت تحقق أهدافك كلها بالتزام، وفي نفس الوقت تحققها بأكبر إنتاجية أنت عايزها وأكبر عائد أنت عايزه، لإن مستحيل تقدر تحقق الموضوع ده وأنت مشتت من شخص تاني، حتى لو كان بيشجعك. لو الشخص ده بيشجعك وأنت فاهم قصدي أنا قصدي على مين، لو باتكلم عن بنت أو ولد، لو أنت فاكر إن هو بيشجعك وهي بتشجعك أو أي حاجة من الحاجات دي عامةً، اوعى تفتكر كده، لإن أنت عامةً برضه أنت مشتت بنسبة كبيرة عن الأهداف اللي أنت عايز تحققها. ده مش وقته، اصحى، ده مش وقته أبدًا. مش وقته. يا إما تركّز على أهدافك، يا إما بلاش. لإن أنت عامةً لمّا بتيجي مثلًا تبدأ تقول مثلًا إن أنا لأ، هي بتشجّعني أو أي حاجة من الحاجات دي، أو هو بيشجّعني أو أي حاجة من الحاجات دي برضه، فبالتالي ما تفتكرش إن أنت مركّز 100%، لأ، في شخص تاني مركّز أكتر منّك بكتير، كل حاجة عن الbusiness، كل حاجة إزاي يجيب فلوس، إزاي يطوّر من نَفْسه، إزاي يعمل 1، 2، 3، 4، وأنت نُص تركيزك كده ونُص تركيزك كده. صدّقني هو أسرع منّك بكتير. أنا عايز أقفل الموضوع ده، لإن أنا وأنا عندي 15 سنة لحد دلوقتي عمري ما فكّرت في الموضوع ده أبدًا، لإن عارف إنه هيشتتني بنسبة كبيرة. ومن ناحية تانية هتقول لي: "يا محمد أنت ممكن مثلًا ما قابلكش موقف من المواقف فبالتالي ما جرّبتوش." هاقول لك إن أنا قابلت المواقف دي، وكنت ممكن أعمل الموضوع ده بسهولة جدًا، جدًا، وأنا رفضت الفكرة نفسها أصلًا، ورفضت إن أنا أعمل الموضوع ده. فده بالنسبة لأول خطأ تتجنبه، وزي ما قُلت لكم من غير ذكر اسم الخطأ ده، ولكن كنت لازم أذكره في الأول. ده بالنسبة لأول خطأ. يالّا ندخل على تاني خطأ. تمام. خلّينا طبعًا نتكلّم عن الخطأ التاني، والخطأ التاني هو إن معظم الأشخاص أو معظم الناس عامةً اللي بتبدأ في أول مرّة تحقق أهدافها أو تفتح أول business ليها، بيركّزوا أكتر على الoutputs أكتر ما يركّزوا على الinputs. ودي نقطة مهمة جدًا، جدًا لازم نتكلّم عليها، لإن معظم الأشخاص بيرتكبوها، وهي إن هم يركّزوا أكتر على النتايج أكتر ما يركّزوا على الحاجات اللي هي بتوصّلهم إن هم يحققوا النتايج دي. ودي نقطة مهمة. هتلاقي معظم الناس عامةً عايزة إنها تحقق أول 100,000 جنيه ليها أو تجيب أول عميل ليها. ما تركّزش إن أنت تجيب أول عميل ليك، ركّز إنّك أنت تدخّل كمية إيميلات أو تعمل outreaching بشكل كبير جدًا، جدًا، فبالتالي تقدر إن أنت تحقق النتيجة دي. معظم الناس زي ما قُلت لكم بيركّزوا إن هم
عايزين يجيبوا العميل، هو ده اللي هم عايزين يعملوه، عايزين يحققوا النتيجة بسرعة في أسرع وقت ممكن عايزين يحققوها، وده الغلط. ركّز إنك أنت تتواصل أكتر مع عُملا أكتر، وبالتالي هتقدر تجيب العميل ده. نفس الموضوع برضه مع عاداتك، عايز تحقق مثلًا هدف ليك خاص، بدل ما تركّز مثلًا إن أنا عايز مثلًا أعمل 100,000 جنيه، ركّز على إنك أنت تبدأ تقرا كُتب عن الفلوس، ابدأ اقرا كُتب عامةً عن إزاي تقدر إنك أنت تقنع عُملا أكتر، إزاي إن أنت مثلًا تقدر تحسّن الoperations عندك، إزاي تقدر إن أنت مثلًا تحسّن 1، 2، 4. ركّز على المدخلات أكتر ما تركّز على المخرجات، لإن هي المدخلات هي اللي هتوصّلك إن أنت تحقق النتايج الأخيرة أو الresults الأخيرة. فبالتالي أكتر حاجة أنا كنت باعملها وأنا عندي 15 و16 سنة، حتى وأنا بدأت وأنا عندي 16 سنة، كنت دايمًا الحاجة الوحيدة اللي أنا باركّز عليها هي إن أنا لازم 100% أركّز على عاداتي أكتر حاجة، لإن أنا عارف هي اللي هتخلّيني إن أنا أجيب أول عميل ليّا وتاني عميل ليّا، وتخلّي الbusiness بتاعي دايمًا بيجيب عُملا، ودايمًا بيبقى في تحسُّن دائم، وهو ده اللي أنا كنت باعمله وهو ده اللي حصل. والحاجة اللي ما فيش حد يعرفها، والسبب الأساسي في إن أنا أصلًا حققت أول 100,000 جنيه ليّا، وهاقول لكم قصة غريبة جدًا، جدًا ما فيش حد يعرفها. أنا أصلًا بدأت أول business ليّا وأنا في تالتة ثانوي، يعني تالتة ثانوي كانت بادئة في شهر 7، أنا بدأت أول business ليّا في أول سنة بتاعة تالتة ثانوي، وحققت أول 100,000 جنيه ليّا وأنا في تالتة ثانوي. طبعًا حققت أول 100,000 في شهر 6 قبل في شهر 6 اللي هو في نفس الشهر بتاع الامتحانات بتاعة تالتة ثانوي. طبعًا كنت داخل الامتحانات وأنا خلاص بقى أنا عملت كل حاجة بالنسبة لي. ده ليه؟ ده بسبب إن أنا كنت مستمر جدًا، جدًا في العادات بتاعتي، باصحى كل يوم الساعة 5:30 باخد cold shower، باقرا كُتب، بابدأ إن أنا أقعد على الشغل باعمل deep focus لمدة 4 ساعات و5 ساعات بتركيز كبير جدًا، جدًا، وده اللي خلّاني أوصل للنقطة اللي أنا عايزها، ده اللي خلّاني إن أنا أحقق أول 100,000. بعد ما خلصت تالتة ثانوي الbusiness بتاعي وقع بسبب طبعًا إن الشهر بتاع الامتحانات ده ما خلّانيش مركّز خالص طبعًا، فالbusiness بتاعي وقع وخسرت كل العُملا، خسرت تقريبًا 10 عُملا، تخيّلوا! خسرت 10 عُملا، العُملا دول كلّهم أنا خسرتهم في السنة دي، واللي حصل بعد كده إن أنا رجعت من تالتة ثانوي وامتحان تالتة ثانوي متدمّر، ولكن رغم كده رجعت لعاداتي وبدأت إن أنا أركّز أكتر، وفي خلال شهرين و3 شهور تقريبًا، يعني تقريبًا من على طول من بداية 8 لحد 10 حققت تاني 100,000 جنيه ليّا. فاللي أنا عايز أقوله هو إن أنت بالعادات بتاعتك وبالinputs بتاعتك هتقدر تحقق النتايج بسهولة جدًا، جدًا، فدي أكتر حاجة لازم تركّز عليها. خلّينا طبعًا نتكلّم عن الخطأ التالت، والخطأ التالت طبعًا مهم جدًا، جدًا نذكره، لإن طبعًا معظم الأشخاص بيقعوا فيه، هو إن أنت بتركّز أكتر على إن أنت تتعلّم وبتنتظر اللحظة المناسبة عشان تطبّق على الموضوع ده، ودي مصيبة. تمام. ومعظم الأشخاص عامةً بيسألوني نفس السؤال ده على الكومنتات بتاعة اليوتيوب، وفي نفس الوقت برضه في الإنستجرام لمّا بيبعتوا لي نفس السؤال، هو إيه المكان اللي أنت خدت منه كورسات يا محمد؟ أو إيه المكان اللي أنت اتعلمت منه الحاجات دي عامةً كلّها؟ واللي أنا عايز أفاجئك بيه ودي الإجابة الصادمة لبعض الناس حاليًا اللي بيسمعوني، هو إن أنا لحد دلوقتي ما خدتش ولا كورس في أي مجال، حتى في الoutreaching. وده ليه؟ لإن أنا باطبّق أكتر ما باقعد أسمع فيديوهات كتيرة جدًا، جدًا ما لهاش أي لازمة. أول سنة بدأت فيها الbusiness بتاعي وأنا عندي 16 سنة، أول حاجة عملتها إن أنا فهمت بس اللعبة فين بتاعة الoutreaching. أنا فهمت إن أنا عشان أفتح الbusiness بتاعي، اللي هيخلّي لي اسم الbusiness بتاعي موجود هو إن أنا أجيب عميل. اللعبة فين؟ في العميل. أبدأ أدوّر على العُملا. ده اللي أنا عملته، فهمت اللعبة، اقفل اللابتوب بتاعك، امسح اليوتيوب، أنا مش عايز أسمع أي فيديوهات تعليمية تاني، اللي أنا عايز أعمله إن أنا أطبّق. وعلى فكرة أنا لحد دلوقتي ماسح اليوتيوب بتاعي عن طريق الموبايل بتاعي، لو دخلت على الموبايل بتاعي مش هتلاقي أصلًا تطبيق اليوتيوب موجود أصلًا قدّامك، وحتى أصحابي في بعض الأحيان بيتصدموا إن أنا أصلًا ماسح اليوتيوب خالص. ده السبب الرئيسي ورا إن أنا مش عايز أسمع واستهلك حاجات كتيرة جدًا، جدًا ما لهاش لازمة. اللي أنا دايمًا كنت باعمله هو إن أنا باعمل حاجة واحدة بس، إن أنا أطبّق، بدل من إن أنا أقعد أسمع كمية فيديوهات واستهلك كمية فيديوهات كتيرة جدًا، جدًا. وعلى فكرة أنا السؤال ده بيتكرر لي في كل فيديو في التعليقات، لو أنتم شفتوا متابعين التعليقات دايمًا في الفيديوهات بتاعتي، هتلاقي نفس السؤال ده بيتكرر في كل فيديو، وفي نفس الوقت في الأسئلة اللي الناس بتبعتها لي عامةً في الإنستجرام نفس السؤال، هو يا محمد إيه المكان اللي أنت اتعلمت منه أو إيه الكورسات اللي أنت خدتها؟ وأنا خايف أصدم الأشخاص عامةً بالرد والإجابة بتاعتي إن أنا لحد دلوقتي ما خدتش ولا كورس في أي مجال حتى الoutreaching. ده بسبب إن أنا باطبّق أكتر من إن أنا أروح أسمع فيديوهات تعليمية كتيرة جدًا، جدًا، أنا عارف إن هي مش هتفيدني كفاية. فبالتالي مهم جدًا، جدًا إن أنت تفهم الموضوع ده، وإن أنت لازم تطبّق على طول، أول على طول ما تسمع أي فيديو عامةً. وده اللي أنا عملته وأنا عندي 16 سنة لمّا بدأت أول business ليّا. فهمت النقطة فين، فهمت إن النقطة في إن أنا أجيب أول عميل ليّا عشان أول business ليّا يبدأ، على طول قفلت اللابتوب، مسحت اليوتيوب، بدأت إن أنا أبعت كمية DMs وكمية رسايل واتساب لعُملا، وجِبت عميل على فكرة مش صغير، ده عميل كبير جدًا. تمام. وعنده مصنع ملابس وحاجة كبيرة جدًا، جدًا. من أول يوم دخلت معاه meeting، عملت له طبعًا close في أول meeting ما بيننا، ودفع لي 2500 جنيه.
كانت أول 2500 جنيه آخُدها من الbusiness بتاعي. فبالتالي الحاجة الوحيدة اللي بتفرق بيني وبينك هي إن أنا باطبّق على طول، باتعلّم من أخطائي، فبالتالي باحوّل التعلُّم ده لحاجة في مصلحتي قُدّام، مش باروح أسمع كمية فيديوهات كتيرة جدًا، جدًا عشان أقدر أوصل للprofessionalism أو إن أنا أكون فاهم كل حاجة وعارف كل حاجة عامةً عن المجال ده. مش هنخلص، ما هو هتقعد تسمع لي كام فيديو عشان تقدر توصل للكمالية، مستحيل توصل للكمالية، وفي نفس الوقت مستحيل إن أنت تبقى عارف كل حاجة، وهتعرف كل حاجة وهتقدّرها لمّا أنت تجرّبها وتُقع فيها بإيدك، وده اللي أنا باعمله، إن أنا باقعد أجرّب كمية سكريبتات وكمية طرق، وده اللي وصّلني في إن أنا بافهم الدنيا، وبعد كده باطبّق عليها وانتهى الموضوع، ما نفعتش أشوف حاجة تانية وأبدأ إن أنا أشتغل بنفس الطريقة دي وأتعلّم من أخطائي. فدي بالنسبة للخطأ التالت، خلّينا ندخل طبعًا على الخطأ اللي بعد كده. خلّينا نتكلم مع بعضينا عن الخطأ الرابع، والخطأ الرابع مهم جدًا، جدًا إنك تعرفه، وهي إن معظم الأشخاص فاكرة إن العقلية دي حاجة بتبقى في الفطرة، يعني فاكرين إن هي كده بتيجي لك مرّة واحدة إن الشخص ده عقليته حلوة جدًا، جدًا، فتفتكر إن الشخص ده بجد عقليته حلوة، إن هو مثلًا عنده تفكير مختلف أو عنده مثلًا هو دايمًا مركّز على أهدافه أو أي حاجة من الحاجات دي، ولكن الحقيقة إن العقلية عمرها ما بتكون بنفس الطريقة دي، العقلية دي حاجة أنت بتعملها بنفسك لحد ما بتوصل لدرجة الإتقان. ودي مهمة جدًا، جدًا. لازم تعرف إن العقلية دي حاجة أنت بتبنيها مش حاجة بتيجي لك كده مرّة واحدة. هتقول لي: "محمد بس أنا ساعات باحس إن أنا عقليتي أفضل من حد تاني." مثلًا: "يا محمد أنا والله باصحى بدري، باركّز أكتر عن أهدافي، في أشخاص تانية بتركّز على حاجات ما لهاش لازمة، بس أنا اللي باركّز عليه بجد هي أهدافي يا محمد، ودايمًا إن أنا باركّز إن أنا أعمل فلوس أو أي حاجة من الحاجات دي." دي حاجة حلوة، واللي أنا عايز أفاجئك بيه إن دي مش عقلية. اللي عندك ده طموح، زائد بعض النرجسية، أنا آسف إن أنا باقول كده، لإني صراحةً لو أنت مثلًا شُفت شخص عنده عقلية جامدة، ولمّا تيجي تشوف عاداته تلاقيها ضايعة ومش مضبوطة ومش في مكانها، وهو أصلًا مش بيعمل أي حاجة في حياته، بس هو اللي بيعمله بس إن هو عنده عقلية حلوة، اعرف 100% إن الشخص ده عنده حاجتين، عنده طموح عالي وعنده نرجسية، فبالتالي هتلاقيه دايمًا إن هو فاكر إن هو عنده عقلية حلوة، ولكن العكس صحيح أصلًا، ده غلط بالكامل، ودي حاجة أنا اكتشفتها في وقت متأخر، ودي حاجة أنا صراحةً وقعت فيها، عشان كده أنا باقول لك من دلوقتي عايز تبني أقوى عقلية ما فيش حد يقدر ينافسك فيها، لازم يبقى عندك أقوى عادات ما فيش حد برضه يقدر ينافسك فيها، من وأنا عندي 16 سنة وأنا باعمل كل عادة مضبوط، باصحى الساعة 5:30 كل يوم، أي حد عارف الموضوع ده عني وهو متابعني على الإنستجرام من أول بوست لحد آخر بوست. عارف 100% الحاجات اللي أنا بانزّلها، كنت دايمًا بانزّل الTo do list بتاعتي اللي أنا باعملها كل يوم، باصحى الساعة كام، باخد cold shower بعدها باقرا، وبعد كده باشتغل لمدة 4 ساعات deep focus، وبعد كده بادخل meeting، بعد كده بانام الساعة 22:00 وباصحى الساعة 5:30 ده يومي، ده يوم بالضبط كل يوم. أي حد كان متابعني في الفترة دي كان عارف بالضبط اللي أنا باعمله. وطبعًا الأيام دي دخّلت في حياتي حاجات كتيرة جدًا، جدًا زي الجري، بدأت إن أنا أشتري واستثمر في حاجات بتاعة الجري عشان أبدأ إن أنا أنشّط عقلي وإن أنا أبدأ دايمًا إنه يبقى عندي clear mind وأبدأ دايمًا إن أنا أحسّن من عقليتي. ليه أنا باعمل كده؟ لإن أنا عارف إن أنا وطبعًا ده اللي أنا اكتشفته، إن العقلية لو أنت عايز تبنيها لازم تبنيها بعاداتك، والعادات هتقلب إن هي تبني أقوى عقلية ما فيش حد إن هو يقدر يتصدّاها. فدي النقطة الأساسية والموضوع، وده الخطأ اللي أنا مش عايزك تُقع فيه، لازم تركّز على عاداتك، الشخص اللي عنده عادات هيكون أفضل وأسرع بكتير في إنه يحقق أهدافه أسرع من أي حد تاني، ما فيش حد هيقدر ينافسه، لإنه شخص مركّز جدًا، جدًا على أهدافه، ومركّز إن هو يحسّن عاداته كل يوم، فبالتالي إزاي هتنافسه؟ فلازم أنت تعمل وتلتزم أفضل من أي شخص تاني، لازم تكون شخص ملتزم جدًا، جدًا بالعادات بتاعتك وبالprotocols بتاعتك عشان تبقى أفضل من أي شخص تاني، لازم تكون أسرع من أي حد تاني، ولازم تحسّن عاداتك دايمًا، لازم تضيف حاجات تقدر إن هي تحسّن من طريقة شغلك، لازم تعمل ده عشان تقدر توصل لأقوى عقلية، فبالتالي ما فيش حد يقدر يغلبك.